تبدأ الورشة بالتعرف على الأدوات. الخيط ليس خيطاً بل شريط معدني، والإبرة مقعرة وذات عينين، ولا يوجد مقص لأنه من الشطارة كسر الخيط يدوياً. أعطينا متراً من القماش لنتدرب فيه، قطعة من القطن الأزرق لا خطوط فيها ولا علامات. أول مرة دخلت فيها لورشة سميحة أحسست بنفسي جاية من بلد ثاني. كنت مديرة لقطاع الحرف اليدوية في البحرين وأبحث في مجال التراث. ظننت بأنني أعرف كل شيء عن حرف في البحرين وتاريخها، وخاب ظني، واتضح لي بأنني لا أعرف شيئا عن الحرف إلا ظاهرها. لا أعرف عن الحرف إلا ما كتب في الدراسات والبحوث، إلا ما تم توثيقه أكاديمياً ونشر في المجلات العلمية. لم أتعلم ما درسته في ورشة سميحة لا في الدراسات ولا في البحوث ولا في المسوحات. سميحة هي مدرسة تربية أسرية في مدارس البحرين الحكومية. عملت على مدار 30 عاماً في تدريس المهارات المنزلية ومهارات الخياطة البسيطة، غزل الصوف، استفادة من بقايا الأقمشة وغيرها مما كان يدرج في مناهج التعليم سابقاً. سميحة الآن متقاعدة وتتطوع لتدريب مجموعة من الأرامل على حرفة تطريز النقدة المهددة بالاندثار. النقدة هي فن تطعيم الملابس النسائية بأشرطة من الفضة الخالصة أو الفضة المطلية بالذهب. تزينت بها ملابس النساء البحرينيات يوماً دلالة على الرخاء والمكانة الاجتماعية، لا لغلو سعر خيوطتها فحسب، بل للمجهود البشري الذي يوضع بها. فهذه الحرفة نسائية، والممارسة لحرفة النقدة إما أن تكون متقنة تماماً للحرفة أو لا يسمح لها بالعمل في الثياب، فلا مجال للخطأ، ولا يمكن لسيدتين بالعمل في نفس الثوب. وهذه الحرفة لا يمكن أتمتتها. سميحة ورثت الحرفة عن والدتها وعن جدتها، فهي نشأت في بيت لأسرة ممتدة في أحدى القرى البحرينية، لأم تمارس من الحرف أجملها، وتمارس من فنون الخياطة ما تشهد عليه سيدات هذه القرية وهذا الحي، وتشهد عليه ثيابهن. ترعى والدتها مزرعتها المنزلية صباحاً لتدير تجارة صغيرة لبيع لوازم الخياطة ضحاً. تقوم بعدها بممارسة الخياطة والتطريز قبل أن تقص خرافة على أبنائها 13 وأصدقائهم وأبناء الحي جميعاً، لتعود بعدها للتطريز. فتراقبها سميحة وتراقب خيط الفضة وتحركاته. تنسج الأم بعد نوم أبنائها سعف النخيل لصناعة الحصر والسلال. لم تسمح لها والدتها بالاقتراب من عدة العمل، فهذه الخيوط ثمينة ولا يعقل بأن تعطى لطفلة صغيرة كي تتسلى بها، إلا أن مدربتنا كانت تتسلل لغرفة والدتها في وقت الخراطة وتقلد حركة الخيط والإبرة في ثياب تنتظر زبائنها، وتجلس وتعمل في الثياب حتى يتم اكتشافها. وهنا وهذا اعتقادي بأن والدتها كانت تعاقبها، إلا أنها لم تحكي لنا ما يحدث بعد ذلك. بالعودة للانضمام اللي صار في سميحة، كنت في عملي أهدف لتدريب وتأهيل صف جديد من الممارسين للحرف اليدوية في البحرين قبل أن نفقد الموجودين. كنت أقابل المتطوعين لتقديم هذه الورش، وفي أغلب الأحيان أحضرها للتأكد من سلامة المعلومات التاريخية، للتأكد من سبل نقل المعرفة، لتقييم خطة تعليم ولتقييمهم كمدربين. ويقودني الفضول في أغلب الأحيان للانضمام بشكل رسمي لهذه الورش لأجد نفسي متمكنة من الغزل والغرز والنسج. في ورشة النقدة
تجلس السيدات على شكل حلقة، ويبدأ العمل بشرح نظري ثم تطبيقي للغرز. خيوط ترسم أشكالاً هندسية عجيبة، فنغرز الإبرة في 4 مواضع لنشكل 3 زوايا. شكل الغريب يسمى بالغرزة الأساسية، أي أنه الأساس لكل ما سيأتي بعدها. ومن هنا تبدأ القصة، قصة أسماء الغرز. للغرز مسميات مختلفة تستوحيها السيدات من المحيط المباشر، فتسمى اللوزية نسبة لحبة اللوز، وتسمى رأس السكر نسبة لأقماع السكر، والسعفة لأنها تشبه سعف النخيل، والسبع الخوات لأنه من الطبيعي جدا بأن تكون في العائلة الواحدة 7 أخوات، وغيرها من المسميات التي لم تعد متداولة. ومن هنا تبدأ الحكاية. يبدأ الدرس باسم الغرزة وما ينسب له، فتضحك لسماعه الأصغر سناً، وتتذكره السيدات بشيء من الحنين، فنستذكر معهم شكل بيوت لم نراها، ونتخيل من كانوا يعيشون فيها، ونتخيل جيرانهم، وكيف كانت نخلتهم عماداً للفناء، وكيف كانت سدرتهم تظلله، وكيف كان شكل القمر والنجوم في الليل، لتلحق هذه الحكاية بأهزوجة عن الليل ومثل شعبي عن النخلة، ومعتقدات وخرافات لجدات توارثناها لمئات السنين. الغريب في صف النقدة بأن الأصابع لا تتوقف عن العمل، خيوط تنسج، خيوط تكسر، حكايات تروى. الأصابع بطاريات. كنت أسترق اللحظات لكتابة الملاحظات لا لأغراض البحث فقط، كنت أرويها لوالدتي، والتي كانت بدورها تضيف منظورها الشخصي للحكاية وتروي لي شبيهتها في بيتهم. صف حياكة النقدة كان ممتعاً، وحكايات صف النقدة كانت أكثر متعة. في عملي أرى الكثير من البحوث في التراث الشعبي في منطقة الخليج العربي تحديداً. تتعدد أساليب البحث، وقد يكون أهمها في الثقافة الشعبية هو التوثيق الشفهي، ومحظوظون أولئك الذين قاموا بتسجيل الحكايات القديمة بصوت من عاشوها، ووثقوا المعلومة من مصدرها المباشر، فأوجد التوازن بين جمع القطع للمتاحف وجمع الحكايات المتعلقة بها، إلا أنه ليس كل ما يجمع يصلح بأن يكون عرضاً متحفياً، فنجد العديد من التسجيلات منسية في غرف الأرشيف، والعديد من الحكايات لم تسجل ولم تروى بالأساس. تدوين الحكايات حماية للتراث الحي، ليس فقط من الضياع، بل كعنصر مهم في الهوية. حلقة النقدة بالنسبة لي كانت دراسة مقارنة لجميع مناطق البحرين، كان لها عمقاً ثقافياً، كان لها أبعاداً بحثية. تتعدى الحكايات فيها الحياكة، نتعدى الأزياء لنمر بالمطبخ التراثي، لنمر على العادات والتقاليد، على البحر والموسيقى وفنون الأداء، مروراً بالعمارة التقليدية وفلسفتها وتأثيرها على النسيج المجتمعي. فتعلمت بأن أزياء المدن والقرى تختلف في الخامات، وتختلف في الأشكال، وتختلف في المسميات. وتعلمت بأن قرى السواحل وإن ابتعدت عن بعضها تتشابه في الأطعمة، وتتشابه في المهن، وتتشابه في الكلمات، وأن قرى الأرياف وإن تجاورت مع قرى السواحل تكون عوالم مختلفة. تعلمت بأن القصص والأهازيج والأمثال تختلف باختلاف السياق الذي تخرج منه، فتكون الأميرة إما سمكة في قعر البحر، أو شجرة في بستان النخيل، أو طائراً فوق العمارة. وتعلمت بأن أرخبيل البحرين الصغير ظاهراً
يتحدث بالعديد من اللهجات، من العاصمة مدينة المرفأ إلى جزيرة المدينة القديمة، إلى قرى السواحل، الجزر الصغيرة، قرى الأرياف والمناطق الوسطى. تعلمت كل هذا وأكثر في حلقة النقدة. هل فهمت الآن لماذا أحسست بالغربة الوهلة الأولى في ورشة سميحة؟ لأن القصص في الحلقة والحلقة لم تعد موجودة، لأن التاريخ في الحرفة والحرفة لم تعد تمارس. كم من حكايات مفقودة كانت تتداول في مشاغل صياغة الذهب بين المزارعين والبحارة، بين العاملين في فنون البناء، وكم من نساجات لم نتعرف عليهن ولم نسمع حكاياتهن. اختلفت نظرتنا للحرف، فأصبح تراثنا مشهداً فلكلورياً يصلح للمناسبات الوطنية، وأصبح الحرفي وما يصنعه بحب وبإتقان ديكوراً للمكان. الحرف هوية وجزء من حركة البشر، والمرويات الغير مروية جزء من ذاكرتنا الجمعية، واستمرارية الحياكة من استمرارية الحكاية حكايتنا.